السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، معكم شمسو في nouvelle vidéo. قبل ما نبداو هذا الفيديو تكون spécial مشاركة في مسابقة ال youtubeurs اللي نظمها موقع بودكاست عربية. ما نتكلم لكم باش ديروا j'aime وتبارطاجيو. Générique. Bon، يقول لك بلي المرأة اللي راسها خشين قلبها بيض تضحك بزاف. C'est vrai، c'est vraiment vrai، parce que حنا رجال كي تسمع blague تعيي تضحك ما تضحكش يصرا هكا. اسمع نحكي لك حكاية، روح حكي خو normal، انا حاب نضحك. قال لك واحد الكلب طاح، راح نصحابو قال نطيح طيحه تاع كلاب. تعيي خو ما تضحكش. OK، par contre المرة تسمع blague ما تضحكش تفشل تعيي. اسمعيني نحكي لك une blague. ايه ماذا بيك احكي، والله غير راني مغموم. احكي لي احكي لي احكي لك. OK، فاتحة بنت عمي السعيد خليك تلقى شعرها. رب رباني ضحكة تحلف. نقول لك بلي زعما نتا هما الجنس اللطيف، زعما كلش cool كلش mignon، tu vois c'est pas tellement vrai. وتروماركيها فيهم في العطسه تاعهم، parce que حنا الراجل كي يعطس العطسه تاعو خشينه وتخلع، كي نقول لك تخلع تخلع. اوه اليوم فيها ماتش مليح. ظهري المعوج وظهري المعوج، ناس في les restaurants وانا ناس في السما لهنا. سانتياغو برنابيو ونهائي بطولة لا ليغا لهذا الموسم النهائي. الرحمن الرحيم، مصيبة، ايش نهار يفتني بالخلعة تاع العطيس تاعي الذي يجمع بين الريال. Par contre المرا كي تعطس هكا. السلام عليكم. التلفزيون هذا ما فيه والو. وسهلا بكم في حصتكم جديدة ميليسا كاينة، هذا الاسم اللي عرفتوه عبر مواقع التواصل الاجتماعي، واليوم حنقدم لكم وصفاتي حصريا على قناة. انا اختي ما كاين والو، عطس باك واش خرا la grippe هذا مصيبة. On dirait كيما قال تيماجيني تصرا هكا. مسخر بيا des restaurants جايبني لي هنايا. البارح فاتحة صاحبتي داها راجلها restaurant 5 étoiles، جايبني انا هنا تمسخر بيا. اسمعي ما تزيديش خلقيني انت ثانية، déjà ما قيموناش même pas، عندنا ساعة وحنا مريحين مازال ما قالولناش واش تاكلو. دوك نخربها معاه. او يا serveur يا serveur، يا لينا يا خو مصباح انا نستناو، قيموا شوية ال clients تاعكم. واش بيكم علاش راكم تعيطوا؟ وشنو وشنو واش خاصك؟ لا لا خويا normal، طول normal. كملنا. واش خاصك خويا؟ واش علاش راك تعيطوا من الصباح؟ لا شغل جوعنا باك، حبينا ناكلو. تاكلو؟ واش تاكلو؟ جيب لي وشوف المدام واش تاكل. وانتي واش تاكلي مدام؟ عدس. OK دوك نجيب لك عدس. حلاس، لأن ما نخافش من المرا كي تعطس، نخاف من المرا كي تشوكا. المرا إذا تشوكات خلات، parce que المرا كي تشوكا تشوكا بيديها بعينيها بودنيها برجليها بكلش، هذيك كاع ال matériel اللي في الجسد تاعها. يا خا حتى سميرة واحد signal. إيه فتيحة ما سمعتيش واش صرا؟ واش بيك واش بيك؟ واش راك تعيطي واش كاين؟ نوال بنت عمي سعيد خطبها مقرن جارنا، واش صرا؟ خلات علينا يا محنك عندنا بايرات. بكاش منها. انا كنت متأخر لقيتك هادي اللي بني، ويا ريتني كنت اقدر اسامحك بس هعمل ايه. Par contre الراجل كي يتشوكا يرياجي في يوتيوبك هنا. Quand même on est des hommes. هذا ما بقى فيه والو، عرفتها ما تصلح. يا خو ما سمعتش واش صرا؟ واش بيك خو؟ واش صرا واش صرا؟ نوال يا محينك، نوال بنت عمي سعيد. ايه خطبوها يا خو خطبوها. او رباني مليح شقفة. شفتوا la différence؟ بغا تقولوا لي بلي mais des fois يديروا لك واحد la face، واحد la face fort fort fort. Bravo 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 bravo. رجال impossible يديروا عفسه كيما هادي. نحيها من راسك شريك. واش شبيك؟ واش بيها تواليت؟ نروح التواليت. تي روح تواليت روح معاك انا تهبلني. Et ça, c'est ce qu'on appelle l'exagération. C'est-à-dire كي يكون فيديو ما فيش بزاف matériel. ال moral، الانسان ال moral تاعهم toujours bas، عفسه صغيرة توشي ما كدير لك عليها فيلم. وهذا راجع عزيزتي العزيزة للافلام التي تشاهدينها بكثرة، MBC بوليوود و MBC هوليوود قولوا ما قلت لكمش. السلام عليكم ورحمة الله. وش بيك؟ تهدرش معايا. علاش واش درت لك؟ هكا على بالك واش درت؟ شحال يحبوا يزيدوا عليهم؟ mais راجل non راميها في جموكو، تدخل من تخرج من. السلام عليكم عمي محمد. السلام ورحمة الله. جبت لك ال dossier بك باش ندخل نخدم. ال dossier اللي قلت عليه. وريت ال dossier تاعك. اسمك سمير. كون زدت مربوطة تدخل تخدم. قلت لي عمي je suis désolé باش نقول لك بلي ماناش ندخلو خدامين خويا. الدولة راهي في وما عندناش دراهم باش نخلصوا خدامين، كل زاد الخبز زاد، l'essence زاد، الملح راح يزيدوا له، الملح راح يولي 305 باش يكون في علمك خويا. لا غالب ماناش ندخلوا خدامين، تضامنوا مع الدولة تاعكم، هذه هي. قال لك يوم لك ويوم عليك. ما كاش خدمة، معليش موالفين. هيا السلام عليكم عمي، ربي يعاونك. واش يصرالو واش الاخر ما يعمرش راسو، وهذه العفسة مليحة فينا احنا الرجال. والسؤال اللي يبقى يطرح نفسه وقتاش نروح ناكل؟ قتلني الشر. C'est bon، وصلنا la fin تاع الفيديو. ما تنساش تابوني تاكتيفي la cloche، واذا عجبتك الفيديو ما تنساش ب un pouce bleu، c'est pour la motivation، un pouce bleu. خوتي هاد la vidéo c'est juste extra plaisir، انا ما تبارطاجيوهاش مع احبابكم صحابكم la famille تاعكم، ونسى زعما حنا نحبوكم وطبعا نكملوا المشوار تاعنا معكم. مع هذا الفيديو غير باش نستروا، مع كل احتراماتي للمراة الجزائرية. ابقى نقول لكم غير الله في راحتكم.